السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. امايا deux هذه اللي جبناها لكم اليوم وصل عليها طلبيات بزاف و les commentaires تاعنا عندهم واحد 15 jours ما يستناو فيها، وقلنا لكم les commentaires وعيطنا لكم وعيطتوا لنا وقلنا لكم نهار توجد ان شاء الله راح ندير لكم فيديو تاعها وتشوفوها على المباشر ان شاء الله. وهذه امايا deux اللي خرجت شبه بزاف خاوتنا، la couleur رايحة ل miel، la finition دائما عند اثاث ثقة، la base تاعنا هذه هي la finition. خاوتي خواتاتي روحوا la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي فيها 270، الطول تاعها فيها 220، la finition ما نحكي لكمش خرجت شابه بزاف، ال design تاعها ب la pierre، فيها زوج بيبان côté gauche côté droite à panneaux، في الوسط درنا زوج زجاجات بالبرونز اللي خرجت تحفة الله يبارك. les poignées تموديفاو، درنا deux poignées هاي ليكم خاوتنا. نبداوكم بالباب الاولى بسم الله. الباب الاولى اللي فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. عند اثاث ثقة دائما طاجيرات بالزيادة وتلفت خيرك. يلا خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا الباب اليمنى روحوا la garde-robe تاعها هاي ليكم خاوتنا اللي صارت عليها طلبيات بزاف، ودرنا لها هنا طاجيره و tringle، هنا درنا لها tiroir. نزيدو نروحو la garde-robe deuxième اللي درنا فيها زوج طاجيرات وتجي tringle هنايا، وهذه la garde-robe درنا فيها 3 séparations، 1 2 3 plus de côté 5 اللي تلفت خيرك. يلا خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، هنا مخدومة بال multipli، هنا كذا ومثليه لو تاعها كذا ومثليه مخدومة كاع bois dur. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها روحوا للباب الرابعة هاي لكم خاوتنا اللي فيها 4 les étagères، كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5 تلفت خيرك. يلا خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، la finition اللي تشوفها من برا تشوفها من الداخل، الطاجيره درناها بال chromé اللي خرجت تحفة الله يبارك. خاوتي خواتاتي ان شاء الله تكون عجبتكم la garde-robe تاعها و la finition côté كذا ومثليه. هاي ليكم خاوتنا واش تشوف هنا في ال côté، تشوف في la face خدمة متقونه الله يبارك. خاوتي خواتاتي نروحوا للبوك تاعها اللي خرج شباب بزاف الله يبارك. هاو ليكم درناه مخدوم كاع بال bois hêtre، درنا له anti-tache حاجة شابه premier choix، ال design هاو ليكم خاوتنا الخدمة متقونه. هاي خاوتي هنا درناه بالقفالي la pierre، واش تشوف في la garde-robe تشوفوا في les lits وتشوفوا في les tables de nuit وتشوفوا في ال coiffeuse. ال banc تاعها اللي خرج شباب بزاف هاو ليكم خاوتنا، هذا petit dossier تاعها رايح لل simple على حساب la garde-robe، l'encadrement كاع bois hêtre خرج الله يبارك. les côtés تاعو هاو ليكم خاوتنا كاع في ال bois. ال banc تاعها اللي درنا فيه 1 mètre 60 على 1 mètre 90، وكي نقولوا من table de nuit ل table de nuit فيه 2 mètres 80 اللي خرج تحفة الله يبارك. خاوتي خواتاتي بعد نوريكم les lits تاعها نروحوا les tables de nuit تاعها. les tables de nuit تاعها اللي درنا فيها la pierre على حساب les lits la garde-robe جات هنايا في les tables de nuit، هنا درنا فيها tiroir كبير يا فت خيرك. يلا finition واش تشوف في la garde-robe ولا في les lits تشوفوا في table de nuit. هنا درنا la tiroir secret toujours راهي تركيه ورايحه simple et bon حاجة من نوع الرفيع. خاوتي. هاي finition. واش تشوف في la garde-robe، شفتو في les lits، تشوفو في les tables de nuit. خوتي خواتاتي، بعد ما شفتو les lits تاعها، les tables de nuit، la garde-robe، نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خدمناها style L. درنا هنا console، تحب تسيباريها، تحب تقدمها la coiffeuse تاعها. هاي لكم خاوتنا، واللي درنا فيها tiroir و toujours راهي تركيه، finition وحده. تحب تخرجها style L، هاي لكم خاوتنا، هاي لكم la coiffeuse تاعها اللي درنا لها فيها بوف ثانيك. تحب تكمل تخدمها ها encastré ليكم، هاي ليكم درنا فيها trois tiroirs. بسم الله، واحد زوج ثلاثة، و toujours راهي تركية و finition وحدة. واش تشوف في la coiffeuse؟ تشوف في les lits ولا les tables de nuit ولا la garde-robe، خدمة وحدة خاوتي. وهذه ال chambre امايا deux اللي صارت عليها طلبيات بزاف. حنايا قلنا لكم نهار توجد ان شاء الله نديروا لها فيديو، والمتابعين تاعنا فرحوا بها بزاف الله يبارك. وخاوتي خواتاتي ثقوا فيا باللي خرجت شابات بزاف، وكيف نقول ماذا بيا تجوا عندنا ان شاء الله وتشوفوها بعين الاعتبار وتعطونا رايكم ان شاء الله. والسعر تاعها خاوتي خواتاتي، السعر تاعها اللي درناه ب 21 مليون و800 برك. وخاوتي واش نقول لكم، فيها النقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي والمشاهدين، هذه حاجات اللي يعرفوها، toujours ال pack يبقى هو يبقى toujours promotion. ال pack هذا واش فيه؟ فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايل، مسند، وبوف تاع ريش. au lieu تالي تشري ب 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله تكون عجبتكم هذه امايا 2 واللي خرجت الله يبارك. ان شاء الله ماذا بينا تجوا عندنا ان شاء الله وتشوفوها على المباشر وتعطونا رايكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، ان شاء الله كونوا خفاف عليكم. واش نقول لكم، toujours زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا من les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.